السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنبدأ حل الفاينل اكزامينيشن على الاكزامز كلها ان شاء الله، ودي هتكون موجودة في المعاصر. اللي عنده المعاصر يبدأ ان هو يطلع وممكن ايه يحل معانا الاكزامز. نبدأ بسم الله. ده كده يا ولاد الفيرست موديل اكزام 1، ده page 123. خلاص تعالوا بقى كده مع بعض نشوف الإجابة معانا هتبقى ازاي. أول حاجة بيقول لي choose the correct answer. choose the correct answer. The roots of kabuk tree are not planted deeply in the soil because what؟ يعني هنا الكابوك بقى طبعا احنا عايزين نفتكر ونراجع، فممكن تستعينوا بفيديوهات الشرح كده، تقعدوا كده وانتوا بتسمعوها بحيث تراجعوا على كل lessons بسرعة. وفي كل فيديو احنا بنشرحه كنا بنحط underline كده تحت الكلمات المهمة والحاجات المين بوينت، يعني المعلومات المهمة اللي احنا هنذاكر منها. فبتمنى يا رب تكونوا راجعتوا معايا الفيديوهات دي كلها علشان نبدأ نحل الاكزامز. اول حاجة هنا الروت ما بتبقاش ليه بتاعت الكابوك ما بتبقاش على اعماق كبيرة في السويل. ليه؟ number A the soil contains less water، لان السويل فيها كمية كبيرة كمية قليلة من الووتر. the soil contains more water، لان السويل بيبقى فيها مية كتير. number C the climate is very cold، المناخ بيبقى بارد. number D the climate is very hot، المناخ بيبقى سخن. طبعا هو ما بيبقاش كده because the soil contains more water. اوكي، يبقى انا هنا هحط underline تحت number B. طيب تعالوا نشوف question number 2. في question number 2 بيقول لي the system responsible for moving your hand away from danger such as touching a hot cup of tea is the what system؟ يعني أنهي system مسؤول إن هو يحرك لي إيدي خلاص بعيد عن أي danger أنا بشوفه أو بحس بيه. يعني مثلا زي ما أمسك كوباية شاي سخنة. digestive، respiratory، nervous، stomach. طبعا هنا عندي مين؟ النيرفس سيستم، صح؟ احنا كنا واخدين النيرفس سيستم هو المسؤول عن الحاجات دي. question number 3 يا ولاد بيقول لي ايه؟ songs of humpback whales in winter are characterized by each of the following except. يعني الأصوات اللي بيطلعها الويلز ده الحوت خلاص في الوينتر بتبقى عبارة عن ايه؟ في الوينتر بيعمل أصوات عبارة عن ايه؟ number A having high pitched sounds، ولا more moving better through cold water، ولا having soft sounds، ولا having low pitched sounds. هو بيقول لي except يعني عايز حاجة ما بيعملهاش في الوينتر. تبقى number D. تمام. طيب الquestion اللي بعده بيقول لي ايه؟ when you move something towards you this represents what؟ يعني انا لما امشي حاجة ناحيتي، يعني اجيبها ناحيتي، اسحبها، اجرها ناحيتي. اوكي، يبقى انا بصوا كده number A a pushing force، light energy، pulling force، ولا sound energy. طبعا انا بسحبها ناحيتي هتبقى pulling force. اوكي يا ولاد. طيب question number 5 electrical energy operates all the following devices except، يعني انا بشغل كل الاجهزه اللي جايه دي بالكهرباء ما عدا مين؟ راديو، كاندل، سيلفون، تلفزيون. طبعا ما عدا الكاندل of course، يعني الشمعة مش هشغلها بالكهرباء. تمام. طيب هنا سؤال بيقول لي give reason for the following. seat belt in cars are very important. ليه حزام الأمان في العربيات بيبقى مهم جدا؟ عشان ايه؟ to prevent the driver from moving forward when the car stops suddenly. عشان لما الكار بتقف فجأة أو بيحصل accident حادثة العربية لما تقف فجأة بقى كده ما يطلعوش الركاب لقدام. تمام. طيب question number
2 both right and wrong. Digestion process begins in stomach with the help of saliva. هل الستومك بيبقى فيها saliva؟ طبعا احنا عارفين ان الستومك ما فيهاش saliva. اوكي، والدايجستشن بتبدأ في الماوث. Number 2. Some animals have extra abilities that humans don't have, and these extra abilities are called supersensory adaptations. ها برافو right. يعني بعض الانيمالز بتبقى عندها قدرات خارقة أو قدرات يعني كبيرة. اوكي، القدرات ديت مش موجودة عند الإنسان وبنسميها extra. الابيليتي دي بنسميها ايه؟ super sensory adaptation. ده طبعا ايه بيبقى right. اوكي، السؤال اللي بعده. Cats have excellent night vision while snakes and bats are not. الكات بيبقى عندها extra vision يعني بتشوف كويس قوي بالليل، لكن البات والسنيك لا. فعلا الكلام ده ايه right. يبقى انا هعمل هنا right. اوكي. Number 4. When the air is released backward from the fire extinguisher fixed a cart, the cart moves backward. يعني هنا لو الاير خرج لورا اوكي من طفاية حريق، ده معناه ان العربية اللي هو متثبت عليها هتمشي لإيه؟ لورا برضو. هل الكلام ده صح؟ طبعا هتبقى غلط. ليه؟ لان المفروض الكارت هتمشي لقدام. اوكي، يبقى هنا backward المفروض تبقى forward. طيب question number 5. The bus that covers 60 km in 1 hour has a speed 60 meter per second. يعني هنا عندها المسافة اللي مشيتها 60 كيلومتر وفي 1 hour. هقول 60 divided 1 هتبقى 60 صح، لكن خلي بالي ان هنا كاتب لي متر بير سكند وهو مديها لي بالكيلومتر بير اور، يبقى مينفعش، يبقى دي wrong. اوكي. طيب the speed of the car increases what happen according to its kinetic energy. لما السبيد بتاعة الكار بتزيد الكاينيتيك انرجي بيحصل لها ايه؟ kinetic energy هي كمان بيحصل لها increases. يبقى انا هكتب كده kinetic energy increases. اوكي يا ولاد. طيب السؤال اللي بعده هنا بيقول لي ايه؟ as the pollution rate of water in pounds and air increases the number of amphibians ايه؟ يعني كل ما بيزيد العدد بتاع او كمية البوليوشن اللي بيحصل، العدد بتاع الامفيبيانز اللي هي زي الفروج والتودز دول هيحصل لهم ايه؟ هيزيدوا ولا يقلوا؟ برافو، هيقلوا. يبقى هنا هكتب ايه؟ decreases. تمام. طيب the what is the organ that sends information to the brain when you smell the scent of a nice perfume. يعني انهي حاجة اللي بتبعت، انهي organ اللي بيبعت مسج للبرين بيقوله لا انا شميت ريحة برفيوم حلو؟ ها طبعا النوز. يبقى انا هكتب هنا number 2 nose. طيب تعالوا نشوف البيج اللي بعدها. question number 3 بيقول لي ايه؟ when the lens in your eye can't focus the light properly this causes what vision. يعني لما اللينس اللي في عينك خلاص ما بتقدرش تحدد الرؤية كويس صح، ده بيعمل ايه؟ بيسبب ايه؟ بيسبب البلوري. اوكي. طيب question number 4 to increase the speed of a moving car we need what to a the force that acts on it. يعني انا لما بزود السبيد بتاعت عربية انا بحتاج ايه عشان الفورس دي تأثر عليها؟ احنا قلنا قبل كده ان انا بحتاج ايه عشان ازود السبيد؟ بحتاج فورس. طب عشان ازود السبيد محتاج ايه؟ ازود الفورس. يبقى انا هقول ايه؟ to increase the force.
يبقى number 4 هنا هكتب increase يا ولاد. طيب question number 5. When a moving car hits a tree, a part of what energy of the car changes into what energy which you hear it. يعني لما عربية تخبط شجرة، جزء من أنهي انرجي هيتحول لإيه انرجي تقدر انت تسمعه؟ جزء of kinetic. يبقى أنا هنا كده هكتب كلمة إيه؟ kinetic energy. هيتحول لأنهي نوع من أنواع الانرجي انت تقدر تسمعه؟ sound. يبقى number 5 هنا sound. اوكي. classify. اوكي، يعني هنا أول حاجة typing on a keyboard دي تعتبر pulling force ولا pushing force؟ تعتبر pushing. خلاص، يبقى typing دي هتعتبر ايه؟ pushing force. يبقى عندي pushing وهكتب number 1. طب number 2 lifting a bag، يعني أنا بشيل شنطة، يبقى pulling، بسحبها فوق كده لعندي يبقى pulling. number 3 moving a chair away from you، يعني أنا بزق كرسي بعيد عني، يبقى دي اسمها ايه؟ pushing. يبقى هنا هكتب number 3. طيب kicking a ball برضو number 4 هنا pushing. طيب closing your room door، وانا بشده كده يبقى انا بسحبه، يبقى دي هتبقى وانا بقفله كده بزقه هتبقى ايه؟ pushing. 5. طيب opening the door of a refrigerator، وانا بفتح الباب بتاع التلاجة، وانا بفتح الباب كده همسك الباب واشده ناحيتي، بقربه ناحيتي، يبقى انا بسحبه، يبقى هنا number 6. تمام يا ولاد؟ طيب the part of the kapok tree which is supported by the buttress roots. هنا بيقول لي write the scientific term. اسمه ايه اللي بيبقى عليه buttress roots؟ اسمه trunk. اوكي. number 2 it delivers message between the spinal cord and different body organs. مين اللي بينقل المسج وبيستلمها ما بين السباينال كورد والديفرنت body organs وبقية أجزاء الجسم؟ مين اللي بيقعد؟ النيرفز، يبقى هنا هنكتب نيرفز. اوكي. the short beeps in Morse code. short beeps بتاعت Morse code دي بنسميها dot. يبقى أنا كده بتك عليه كده بعمل ايه؟ تكة بسيطة كده اسمها dot. number 4 it is the force that is exerted when objects rub against each other. لما احط ايدي كده اهو في قلب بعض واعمل ايه؟ rubbing كده، يبقى دي اسمها ايه؟ اسمها friction force. one of the measuring unit of time. التايم بقيسه بايه؟ يا اما hour يا اما second، دي اسمها measuring unit. هنا بيديني مسألة بيقولي find the speed of a runner if you know that he covers 300 meters in 6 seconds. هقول ايه؟ اول حاجة هكتب speed equal distance over time، وبعدين distance ب 300 over time بكام؟ 6، هتبقى equal كام؟ تبقى equal 50 what؟ 50 meter per second. تمام؟ طيب نشوف السؤال اللي بعده. هنا بقى هنبدأ في exam 2 يا ولاد. خلاص exam 2 بقى هنبدأ نحله ونشوف بيجي برضو ايه ازاي. exam 2 page 125. برضو في المعاصر، الناس اللي عايزة تتابع معانا من كتاب الايه المعاصر خليك كده معايا. هنا بيقول لي ايه بقى؟ engineering use parachute to slow down the motion of what and what to stop them. الانجينيرنج بيستخدموا الباراشوت علشان يعملوا ايه؟ علشان يعملوا يقللوا من الشوك ويف تراك. صح؟
وبيوقفوه باستخدام ايه؟ روكت. باستخدام ايه؟ روكت. تمام. طيب question number 2. The energy depends on the speed of moving object. أنهي energy بتعتمد على ال speed object؟ هنا طبعا هنكتب أنهي the energy depends on the speed of moving object. طبعا هتبقى هنا kinetic energy هي اللي بتعتمد على السبيد بتاعة مين؟ الموفينج object. اوكي. طيب يا ولاد نشوف بقى السؤال اللي بعده برضو. In electric bell what energy changes into what energy؟ electric bell اللي هو مين؟ الجرس. خلاص الجرس بيحول ايه؟ ها electric energy into sound energy. نقول تاني electric energy into sound energy. تمام يا ولاد. طيب السؤال اللي بعده. If you saw a cat you have received this information through the sensory receptors in your what? Okay, and then the nerves send a signal to your what? يعني انت لما بتشوف قطة في بتستقبل معلومات. خلاص ان انت شفت القطة دي عن طريق المستقبلات الحسية اللي موجودة في ايه؟ in eyes. هنا هنكتب eyes. يعني ايه eyes؟ يعني eyes هي اللي استقبلت ان انت شفت القطة. بعد كده الايز دي بتبعت ماشي مسج لمين؟ للأعصاب. عن طريق الأعصاب بتبعتها لمين؟ للبرين. تبعتها لمين يا ولاد؟ للبرين. اوكي. طيب question number 5. Most animals can hunt when what bounces off a prey into their eyes while bat can hunt when what bounces off a prey into their what. طيب تعالوا كده حاجة حاجة ونفهمها. معظم الانيمالز بيصطادوا لما ايه؟ ينعكس على البري بتاعتهم. بيجي من البري لعينيهم. مادام عين تبقى هنا لايت. مادام عين تبقى هنا تبقى ايه؟ لايت. وايل يعني بينما. الباتس بقى الخفاش بيقدر ان هو يصطاد لما ايه؟ bounces يعني يرتد من البري into their what. مادام هنا البات طبعا بيعتمد على مين؟ الساوند. يبقى هنا الساوند هو اللي بيرجع من البري بتاعته لمين؟ للإيرز. بعد كده سؤال give reason. When your friend catches a ball that is thrown in the air the movement of the ball is stopped. يعني انت صاحبك دلوقتي خلاص مسك كورة كانت ماشية محذوفة في الهواء. الموفمنت بتاعت الكورة دي وقفت. ليه بقى؟ إيه اللي وقفها؟ لان لما صاحبك بقى مسك الكورة هو عمل لها pushing force. خلاص البوشنج فورس دي كانت ضد حركة الايه؟ الكورة. علشان كده الكورة ايه؟ وقفت. طب احنا هنقولها ازاي؟ هنقول due to the pushing force of the hand against the ball. against the ball. يعني against يعني ضد حركة البول. طيب السؤال choose. Displaying the light is a type of communication that is found in. يعني في بعض الحاجات اللي بتستخدم اللايت على أساس إن هي تتواصل بيه مع بعض. Number A plants only. يعني plant بس هو اللي بيعمل كده. Number B plants and human. البلانت والإنسان. Animals and human. Animals only. طبعا احنا عارفين اللي بيعمل كده ممكن الإنسان والحيوان. اوكي. طيب السؤال اللي بعده. The reason that makes the eyes of fishing cats glow at night.
يعني السبب اللي بيخلي الفيشنج كات تلمع بالليل ايه هو؟ Number A the light that bounces off surrounding اللايت اللي بيرتد من الحاجات اللي حواليها، ولا the light that bounces off the membrane of the back of their eyes اللايت اللي بيرتد من الغشاء اللي موجود في الخلفية بتاعت عينيها. طبعا دي صح اللي احنا واخدينها قبل كده. طيب the main controlling center of their body طبعا لا غلط. the behavior adaptation طبعا غلط، يبقى الإجابة الصح بتاعتي هتبقى number B. اوكي طيب شوف السؤال اللي بعده. the speed of a ball moves down a ramp increases by increasing its what but its speed decreases by increasing the what. يعني هنا السرعة بتاعت كرة بتنزل على زي مزلقين كده أو حاجة مايلة بتزيد بزيادة ايه؟ بزيادة ايه بقى للرامب ده؟ ها هنشوف دلوقتي. خلاص لكن السرعة بتاعته بتقل بزيادة ايه؟ بتقل بزيادة ايه؟ تعالوا كده مع بعض نشوف الإجابة الصح. Number A friction force and mass friction force and mass لا طبعا. Number B mass و friction force دي تنفع لأن السبيد قلنا بتزيد بزيادة الماس وهتقل لما الفريكشن تزيد، يعني ما الفريكشن دي لما بتزيد بتقلل الحركة صح كده؟ temperature طبعا ما خدناش أي حاجة عن التمبريتشر، يبقى الإجابة بتاعتي هتبقى number B. طيب question number 4 human help restoring ecosystem by all of the following activities except يعني الإنسان ممكن إن هو يحافظ على سلامة البيئة حواليه بكل الحاجات دي ما عدا إيه؟ replanting the cleared forests إن هو يزرع الغابات removing air and water pollutants إن هو يشيل التلوث اللي بيحصل في الهواء وفي المية producing more factors exhaust إن هو يزود الفاكتورز يبقى أنا هنا دي غلط، دي هتزود الاير pollution مش هتقلله. خلاص يبقى number 4 هختار ايه؟ C. number 4 هختار C. طيب ايه السؤال اللي بعده؟ when a car moves up a ramp this happens due to the effect of what؟ يعني لما عربية بتنزل يعني بتطلع رامب اوكي تطلع مثلا على يعني سطح مايل ده بواسطة ايه؟ الجرافيتي طبعا غلط، الجرافيتي بتشد لتحت بتعمل موف داون. بالانس فورس لا البالانس فورس مش هيخليه يتحرك اصلا. ساوند انرجي الساوند هنا ملوش اي علاقة. كاينيتيك انرجي يبقى هي دي الوحيدة اللي هتنفع معايا كاينيتيك ايه انرجي. طيب نشوف بعد كده. بعد كده عندي what happen if light falls on a mirror that has few cracks. هنا لما اللايت ينزل على اي مراية المراية دي بيبقى فيها كراكس. يعني ايه كراكس؟ يعني شقوق. يعني قصده هنا ان الميرور ما بتبقاش سليمة. خلاص الميرور يعني ما بتبقاش سموث ناعمة ما بتبقاش شايني. ففي الحالة دي اللايت هيحصل له ايه؟ هيحصل له reflect in different directions. نقول تاني light is reflect in different directions يعني اللايت هينعكس في اتجاهات مختلفة. ليه؟ عشان نظرا لوجود الكراكس. اوكي بعد كده بيقولي correct the underlined word. A fan turns the chemical energy stored in natural gas into thermal energy. يعني ايه؟ المروحة بتحول الكيميكال انرجي. خلاص طبعا هنا الفان دي غلط هنشيلها ونحط بدلها ايه بقى طبعا للجملة. يبقى انا هنا عندي space بيقول لي حاجة يعني بتحول الطاقة الكيميائية المخزنة في الناتشرال جاز. يعني ناتشرال جاز يعني الغاز الطبيعي لهيت انرجي او ثيرمال انرجي اللي هي طاقة حرارية.
مين بقى اللي أنا بستخدمه وبشغله بالناتشرال جاز؟ برافو، جاز اوفن. جاز اوفن. يبقى أنا هكتب هنا جاز اوفن. تمام؟ طيب بعد كده both factories exhaust and floods are producing smoke that causes air pollution. هنا بيقول لي الفاكتوريز exhausts and floods are producing smoke. مين هنا اللي produce smoke؟ غير الفاكتوريز. cars. برافو. يبقى هنا هنكتب cars. يبقى في number 2 cars. طيب the energy that is produced due to the friction between the steering and other parts of the Newton's cradle is the sound energy. نقولها تاني. الانرجي اللي بتنتج من نيوتنز كريدل بتبقى sound energy ما بين السترينج والبارتس بتاعته بتبقى ايه؟ thermal energy. طيب question number 4. Hearing is one of the weak senses of the جرباوة. هل الهيرنج ده يعتبر حاجة ضعيفة عند الجرباوة؟ لا طبعا، هتبقى ايه؟ sharp. يعني ايه sharp؟ يعني هي بتسمع كويس جدا. sharp. اوكي. number 5. The friction between the car's windows and the road decreases the speed of the car. يعني هنا بيقول لي الاحتكاك اللي بيحصل ما بين الكار ويندو، هل الشباك بتاع العربية هو اللي هيحتك بالروت؟ طبعا لا. يبقى هنا بدل ويندو هنكتب ايه؟ تاير. تايرز يعني الكاوتش بتاع العربية. السؤال اللي بعده بيقول لي classify the following material into opaque object and transparent object. طبعا هنا opaque object هتبقى مين؟ الوود. اوكي، ده opaque عشان يعني ايه opaque؟ يعني حاجة ما بقدرش اشوف من وراها. الخشب لو حطيت خشب قدامي مش هقدر اشوف اي حاجة وراه. transparent يعني حاجة شفافة زي الاير، الهواء air transparent. water برضو شفاف transparent. metal يعني ايه metal؟ يعني حاجة معدن زي حديد. لو حطيت حاجة حديد قدامك هتشوف من وراها حاجة؟ لا، يبقى ده metal. طيب lenses عدسات. العدسات بتبقى معمولة من ايه؟ من الجلاسز، يبقى lenses هشوف منها. تمام. طيب شوف السؤال اللي بعده. a group of ants which is responsible for sending a smelly message when the a shortage of food. يعني يكون في نقص في الأكل. مجموعة من الأنتز بتبقى مسؤولة إن هي تبعت مسج كده بالريحة لبقية مين؟ زمايلها يعني. طيب مين بقى المسؤول عن الموضوع ده؟ nurse ants. اوكي. طيب number 2 is the force that pulls out object toward the center of the earth. مين الفورس المسؤولة ان هي تسحب الاجسام ناحية السنتر بتاعة الارث، يعني مركز الارض؟ مين؟ gravity. number 3 a structure adaptation that prevents the loss of water in the pine tree. يعني تكيف تركيبي بيمنع فقد المية في الباين تري. ايه هي؟ needle leaves يا ولاد. needle leaves يعني الورق بتاعها اللي عامل زي needle leaves. structure in cheetah's body that sticks
into the ground while running. يعني الشتاء بيبقى فيها حاجة بتلزق في الأرض. إيه هي؟ الكلاوز. طيب number 5 the organ used to differentiate between different sections اللي هو مين بقى؟ يعني الأورجن اللي بيستخدم عشان يفرق ما بين الروائح المختلفة. مين؟ طبعا كلنا عارفين النوز. يبقى هنا هكتب ايه؟ نوز. طيب بعد كده بيقول لي a track travels a distance of 160 km in 2 hours. Find its speed. يعني هنا track خلاص مشيت حوالي 160 km in 2 hours. خلاص يبقى عندي هنا track 160 km in 2 hours. اوكي طيب find its speed. find its speed يعني ايه؟ يعني اوجد السرعة بتاعتها. طيب انا هعمل ايه؟ اول حاجة زي ما احنا متعودين بنكتب السبيد equal distance over time وبعدين بقول الديستانس هنا بكام؟ 160 over time 2 هتبقى equal 80 ايه بقى؟ كيلو متر بير اور. ده الحل بتاعها يا ولاد. تمام كده خلص معانا exam number 2. خلاص ان شاء الله اشوفكم وحل بقية الاكزامز باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.